كل علم وفكر يجمع ولا يفرق، ويؤلف ولا ينفر، فهو علم نافع يحفل به، وأنتم أحق به وأهله. وما اجتمعت هذه الأرواح المتآلفة براسخ علمها وفهمها إلا تيمناً وأنساً بنفحات الرحاب الطاهرة التي تشرفت المملكة العربية السعودية بخدماتها المشهودة، كما تشرفت ببذل المساعي لما فيه خير الإسلام والمسلمين والإنسانية جمعاً. من أجمل التعابير التي وصفت بها الأمة هي الأمة الوسط الذي يعني التميز والانفتاح، المتمثلة بحفظ الدين والنفس والعقل والمال والعرض. ولعل المقصد الأعلى الذي تنتظم فيه كل هذه المقاصد الكلية هو السلام. فأجزل الله المثوبة لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وسمو ولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود، على ما قدما ويقدمان من ذلكم الخير وغيره، حفظهما الله وزادهما توفيقا وتسديدا.